ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بيكم في قناة على راحتك. النهارده هنتعلم مع بعض نعمل طريقة الزبادي الكريمي زي بتاعة المحلات، وكمان بطريقة سهلة وسريعة جدا. وكمان هقولك ايه الطريقة تطلع معانا متماسكة زي ما انت شايفة وبدون ما تنزل معانا مية. طريقتها سهلة جدا وبسيطة. عملنا كمان نوعين من الزبادي، الزبادي البيضة، وكمان عملنا مع بعض الزبادي الفراولة. عملناها بدون جيلي فراولة ولا كمان بدون ايس كريم فراولة. طريقة سهلة وبسيطة. دي معايا الزبادي البيضة، عاملة زي الكريمة بالظبط ومتماسكة وطريقتها حلوة جدا وسهلة وسريعة. وكمان عملناها بدون مكنة زبادي. هنا بقى الزبادي الفراولة، طعمها حلو جدا وطريقتها سهلة وبسيطة. جربيها، نعملها في البيت بكمية كبيرة جدا. اول حاجة واهم حاجة، اللبن بتاعنا نغليه على نار بتكون هادية خالص. دول حوالي 2 كيلو من اللبن، ولازم نحطهم في حاجة بتكون مرتفعة واللبن يكون قليل فيهم، عشان خاطر اول ما تغلي معانا وترتفع لفوق تديها مساحة ان اللبن يغلي معايا. يعني ما نحطش اللبن يكون سايح كده في الحلة. بنديله نص الحلة كده لبن، والنص التاني بنخليه فاضي عشان زي ما يغلي زي ما قلتلك ويرتفع لفوق، نديله مساحة ان هو يغلي معايا بوقت اكبر من كده. اول حاجة هنعمل ايه؟ حطيناه على النار وسبناه على النار هادية، وكل شوية كده بتابعه لحد ما يغلي معايا. لو حطيتيه على نار عالية هيفور معاكي بسرعة بدون ما المية بتاعته تتبخر منه. هنا اللبن اهو بدأ ان هو يغلي، فبسيبه لحد ما يرتفع خالص لحد الحلة، وبعد كده بطفي عليه على طول. يبقى اول خطوة معانا في اللبن ان احنا نغليه على نار هادية، وفي نفس الوقت نديله مساحة في الحلة ان هو يرتفع معايا، بحيث ان هو ياخد وقت اكتر في الغليان ويتبخر معايا المية. بس دي اهم خطوة، ان احنا نبخر المية عشان الزبادي ما تفصلش مننا اما نيجي نعملها، وتكون عبارة عن مية من جوه وما تكونش متماسكة زي ما شفتيها في اول الفيديو. بدأ ان هو يغلي وخلاص اهو ارتفع لحد اخر الحلة، خلاص كده طفيت عليه. هنا بقى هسيبه يهدى خالص لحد يهدى معاكي خالص. واول ما تحطي صباعك فيه ان انت درجة تستحملي درجة الحرارة زي درجة حرارة كده اقل من الوسط، بيكون دافي بس ما يكونش سخن، عشان لو سخن هيبوظ معانا الخميرة. يبقى نحط صباعنا ونستحمل الحرارة بتاعته، فبكده انت خلاص بيكون جاهز معانا. بشيل الوش بتاعه وبقسم اللبن هنا على جزئين عشان هعمل نص فراولة ونص زبادي بيضة. بالنسبة للزبادي البيضة فبحط الوش تاني اللي انا شلته من اللبن بحطه في الخلاط، وبجيب علبة من الزبادي. طبعا ممكن تكون زبادي بلدي او زبادي اللي هي المعلبة، اي زبادي. بفضيها في الخلاط مع وش اللبن، وبعد كده حوالي كوباية من اللبن ببدأ اني احطها في الخلاط، ومعايا ربع معلقة من السكر عشان بس يوازي الطعم بتاع المحلات بالظبط. هخلطهم كويس جدا في الخلاط، وبعد كده هكبهم على النص بتاع اللبن اللي هعمله زبادي بيضة، وهقلبهم كويس جدا كده في بعض. وزي ما قلتلك درجة حرارة اللبن بتكون تقدري تستحمليها، يعني درجة حرارة كده زي ده ملايين، حاجة بسيطة جدا. وبعد كده ببدأ اني انزل بالزبادي بتاعتي واصبها مع بعض كده في الكوبايات، اي كوبايات او ممكن تستخدميها تحطيها في الطواجن. وبعد كده نفس الخلاط هو اللي عملتي فيه الزبادي البيضة، هننزل بعلبة زبادي فراولة نفس الحجم بتاعت الزبادي البيضة. على كل كيلو كوباية واحدة بس من الزبادي. هننزل هنا بكريم شانتيه، معلقة ونص من كريم شانتيه فراولة، هو ده اللي هيديني الطعم والقوام بتاع الزبادي الكريمي بتاع المحلات. وبعد كده ببدأ انزل برضو بحوالي كوباية من اللبن واخلطها كويس جدا في الخلاط. وطبعا هنضيف بس حاجة بسيطة من السكر، حوالي نص معلقة من السكر، وهنقلبهم مع بعض كويس جدا. واداني كده اللون والقوام بتاع الزبادي بتاع بره بالظبط. هنقلبهم كويس جدا كده مع بعض. اهم حاجة زي ما قلت لك درجة حرارة اللبن بتكون تقدري تستحمليها، ما بتكونش سخنة ولا وسط، بتكون اقل من الوسط عشان خاطر الخميرة اللي بنحطها ما تبص. نبدأ نصبها في الكوبايات بالطريقة دي، وكده الزبادي الفراولة بيكون جاهز معانا. طبعا بيدينا كمية كبيرة جدا. وبعد كده هنا بنستخدم مية
المية تكون سخنة بس ما تكونش بتغلي، يعني بتكون درجة حرارة بتاعتها وسط. وبنحط كده حوالي ربع الكوبايات. وبعد كده معايا الخلة وبشيل اي فقاعات كده في الوش. وبعد كده هنا عملت طريقتين بديل لمكنة الزبادي، طريقة حطيت كيس وطريقة حطيت فوطة وغطيتهم طبعا فوقيهم سواء كان بصينية، وحطيتهم في فرن بتكون دافية وسبتهم لتاني يوم وطلعوا بالطريقة دي. الزبادي البيضة اللي حطيتها بالفوطة اتشربت المية ومفيش اي مية على الوش وطريقتها ناجحة جدا. اما الزبادي الفراولة اللي حطيت فيها الكيس فطبعا المية السخنة تبخرت وكونت طبقة زي البخار كده، وبعد كده المية نزلت على الزبادي. فطريقة ان احنا نحط كيس او نحط بلاستيك راب فالطريقة دي مش حلوة. نحط طريقة الفوطة عشان تشرب معانا السوائل ويطلع السطح بتاعه املس ومتماسك الزبادي بتاعنا. هنسيبه 8 ساعات وبعد كده نفتح عليه ونحطه في التلاجة. سلام.